بالضبط في المغرب احتجاجات شعبية عارمة تقول لك لا حاجتنا لا بكأس العالم ولا بكأس إفريقيا ولا بالصورة وناطحات السحاب وغيرها، حاجتي بالماء والضوء والمسالك في الأرياف المغربية. المغرب فيها زوز شعوب، شعب مفقر وما عندوش أدنى الخدمات، وآخر في المشاريع وفي الشراكات الدولية وغيرها. ويقول لك المغرب للقلة القليلة المحيطة بالملك وبقية الشعب في أسوأ وضعية. معز، وأنت تتابع الوضع. كل البلدان العربية لها أزماتها. قال لك الشعب المغربي ما باغي لا كاس العالم لا كاس افريقيا لا نطيحه السحاب لا والو. شنو باغي؟ نلقى الزيرو المقدار والفاخر ياك. والتوانسه ثاني مشارجين مساكن هاكا خويا. الله اخويا، قال لك في قلوبهم مرض وزادهم الله مرض. السمطه كدور اوليدي، حنا راه كنبغيو بلادنا، الله الوطن الملك. هي جاية عندكم النوبة. انت قيس، يلا انتقد قيس السعيد. السيد كتبها commentaire حكمتوا ليه بالاعدام. قال لك الحرية، نتوما عندكم شي حرية؟ عندكم كولوا رمضان 70% كتاكل رمضان، الله يعطي بكم العذاب. نتوما 9 المليون، 7 المليون كتاكل رمضان، وقال لها مليون ولا ما كايناش اللي كيصوموا. ويا ربي السلامة. سمع ثاني هذا وجه اللفشه شنو يقول ثاني. في إسرائيل منذ عهد زمن الحسن الثاني إلى محمد السادس، لكن الإغراق في التطبيع وصولا إلى الحديث عن إمكانية مشاركة جنود مغاربة في القتال في إسرائيل أو في تزويد اللوجستي لإسرائيل عبر مضيق جبل طارق وعبر الموانئ المغربية، هذا بطبيعة الحال يراكم الأوضاع ويفاقمها داخل الضمير الجماعي المغربي الذي انتفض فجأة. لك علاش الحذر؟ الحذر كيف يمكن لما يسمى الآن بالجيل زاد. سبحان الله، كيكذبوا الشيعة، الصفات ديالهم كذب، الشيعة والشيوعين يا لطيف. يا دابا ملي يلحق الحرق والتدمير والتفجير وجهو تخشع، عاجبو هادشي. والله يفرق على امك المرارة ديال احتجاجات بحرق. شي الكذوب. قال لك المغاربة كيحاربوا مع اسرائيل وكيدعموا بالسلاح وهذه، يا لطيف يا خويا الناس. المراكز الأمنية والاستيلاء على البنوك وتدمير البنى التحتية وارتفاع السقف من طلبات محدودة اجتماعيا إلى طلبات سياسية. أنا الذي أخشى ما هو وخشى على القحبه ديال تونس اللي ولا اللي جا كيصبحها ولات ولاية جزائرية. اش تخشى؟ وسير حنا راه واعرين عليكم مغاربة، وقف لكم في القرجومه. الله ما هذا تنطرد لكم مرارة. الله الوطن الملك. دوخناكم. اوروبا ما ولاتش بحال المغرب، المغرب ولا احسن من اوروبا، احسن بلد في العالم. يلا فاكي والتوانسه والجزائريه، يلا سيروا تناكم. الله الوطن الملك. ما كاين لا قيس السعيد لا تبون لا قلاوي، كلكم ولاد القحاب، كلكم ولاد القحاب على الشيعة. شوف قيس السعيد شيعي وتبون شيعي وشنقريحه شيعي، كلكم على الشيعة يا ولاد القحاب. نتوما اللي كتحكموا المسلمين. حنا بعدا راه عندنا مملكة سنية. الله الوطن، الله يطول في عمر الملك، الله يحفظوا الشعب ديالو. يلا سيروا راسو كي اللفشه. القحبه خويا.